السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأوفياء، متابعين قناة أثاث ثقة. خوتنا، بعد ما عرضنا عليكم خوتنا plusieurs chambres في ال bois hêtre، اليوم احنا عرضوا عليكم une chambre à coucher في ال bois rouge خوتنا، موديل روبيستا 2. بصح خوتي la finition، اللي ما يعرفش راه ما يميزش، اللي ما يعرفش راه ما يميزش بين ال bois rouge وال hêtre، يحسبها hêtre. la finition تاعها الله يبارك، خدمة bien finie. نقرب وما نخافش خوتي، نقرب وما نخافش، حاجة نفتخر بها خوتنا، صناعة محليه، trois portes coulissantes. شوفوا le lit تاعها كيفاش مخدوم، مخدوم style présidentiel. La tête de lit تاعها، même le petit dossier خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه، ما شاء الله. هاي لكم la coiffeuse تاعها خوتي، coiffeuse تاعها مخدومة style L، و même la couleur تاعها خوتي une couleur اللي بزاف باهيه. الكاميرا خوتنا كاع واش تمد la couleur، كاع واش تمد لكم الدقه، العين تشوف احسن. حاليا واش راني نشوف بعيني احسن من راني نشوف بالكاميرا. طبعا خوتنا قلنا فيها trois portes coulissantes، ثلاث ابواب منزلقه، مصنوعة من الخشب الاحمر، موديل روبيستا 2. فيها trois portes كيما راكم تلاحظوا. الباب الايمن هذا خوتنا راه بالزجاج في la couleur noire. شوفوا الله يبارك l'encadrement لهنا en bois rouge هايل بزاف. شوفوا le veinage تاع اللوح، شوفوا le veinage الله يبارك. Même خاوتنا عندكم هنايا هذا le motif، ومن تحت زجاج في la couleur noire، simple et beau. اما باب الوسط كيما راكم تشوفوا مخدوم 45، فيه زجاج، فيه مراية في الوسط، ومن تحت ثاني خاوتنا مخدوم 45. Même خاوتي le haut تاعها، le haut تاعها بزاف هايل، en bois rouge بالخشب الاحمر كيما راكم تلاحظوا le veinage. Même خاوتنا عندكم deux spots في la couleur blanche. الباب الايمن خاوتي، نفتحوا المحتوى الداخلي تاعها. الباب الايمن خاوتي كي تمشوا الباب تاعها تحسوا باللي الراية مخدومة باتقان الله يبارك. على اليمين واش عندكم؟ عندكم اربعة les étagères، quatre étagères plus le bas، يولوا خمس طبقات. Les étagères تاعها très solides و bien finies خاوتنا في la couleur blanche بالشون. شوفوا الله يبارك، même خاوتنا من الداخل نقية نقية. Par rapport ال prix تاعها يا خاوتي راهي une chambre اللي بزاف نقية. دوكا خاوتنا نشوفوا المحتوى الداخلي تاع الباب الاوسط. عندكم لهنا espace كبير تاع la tringle، وعندكم من تحت étagère، ومن تحت l'étagère عندكم tiroir. خدمة تاعها جد ذكيه. علاش خاوتنا موالفين نشوفوا étagère وتحتها la tringle plus l'espace هذاك، automatiquement كي دير l'étagère الفوق يكون عندك espace صغير اللي تحط فيه صوالحك، ترتب فيه صوالحك. هنا المصمم تاعها واش فكر؟ دار l'étagère تحته وخلى l'espace كبير وين تحط دوزانك، وزاد من تحت un tiroir، وزاد la tringle ثاني، تسمى ما شاء الله. نزيدو خاوتنا نروحو للباب الايسر تاعها. هاوليكم الباب الايسر واش فيه. فيه خاوتي quatre étagères ثاني في la couleur blanche plus le bas تاعها، يولوا خمس طبقات. وتفضلوا خاوتي شوفوا le bas، l'encadrement تاعو شحال هايل، bois rouge خاوتي كما راكم تشوفوا، خشب احمر. هاد la chambre كاليه ما شاء الله، لوح كما راكم تشوفوا خاوتنا، الراية تاعها بزاف هايلة، ما فيها un système اللي بزاف هايل. وكان تمس الباب تجي لهنا في بلاصتي تمس الباب، ولا توصل عندك وتمس الباب تحس بهذاك le système اللي بزاف هايل. عندكم خاوتنا le lit تاعها ثاني، سرير تاعها في متر وستين على متر وتسعين، والواحد اللي طويل يكوموندي 2 متر ماشي مشكل، بلا ما تزيد حتى ضروري نخدموا لك le lit فيه 2 متر طول هكذا. احبابنا عندكم la tête de lit، la tête de lit كيما راكم تلاحظوا capitonnée بال skaï في la couleur noire، الله يبارك، خدمة ما شاء الله. Même le design تاعها كيما le design تاع la garde-robe. Le petit dossier، petit dossier خاوتنا مخدوم ثاني l'encadrement كيما راكم تلاحظوا فيه، وهذا ال capitonnage بال skaï متناسق بزاف مع la tête de lit كيما راكم تشوفوا، وعالي على الارض. بعد ما شفنا خاوتنا le lit تاعها نروحو نشوفوا les tables de nuit. Les tables de nuit مخدومين بتصميم ماهوش simple، c'est vrai que simple mais متعوب عليه. شوفوا كيفاش مخدوم، مخدومة هكذا ثم هكذا، فيها deux tiroirs bien sûr بالرايه glissante. خوتنا كاع واش راكم تشوفوا مع التالي تسمعوا السعر تاعها، سعر بزاف هايل. سما اللوحة ب une chambre في ال Bois-Rouge، ما يشوف لا هاك لا هاك، la chambre modèle Robista 2 راح تكفيك وتوفيك، وفيها قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. دوكا بعد ما شفنا هاد la chambre à coucher كيما راكم تلاحظوا، دركا نشوفوا ثاني la coiffeuse تاعها. la coiffeuse حاجة مهمة بزاف للمراة الجزائريه، كيما راكم تشوفوا فيها مخدومة style L، هذا هو le style L. عندكم على اليمين 4 les tiroirs، 4 tiroirs. دوك المرأة الجزائرية ما تبريفيريش les tiroirs اللي كبار هكذايا، دوزانها الداخل يقعدوا يلعبوا، تبريفيري هكا des petits tiroirs تحط فيهم صوالحها وتقسمهم وتجزأهم. هاوليكم le tiroir même هكذا واسع، الله يبارك، واسع ما شاء الله، toujours بال rail glissante. ما اكتفيناش بهذا les tiroirs برك خاوتنا، والمصمم زاد لكم القاعدة الزجاجيه هذه من الاعلى، وزاد لكم un coffre maquillage. الاخ امين الان راح يعرض معايا le coffre maquillage تاعها. تفضل خويا امين، نوريهم le coffre maquillage. تفضلوا خاوتي. يتفتح ب un mécanisme بزاف خفيف كيما راكم تشوفوا. فيه le coffre maquillage هذا فيه étagère زوج ثلاثة أربعة، ما شاء الله، même حاجة très propre. bien fini خويا. bien fini، و le fond تاعو في la couleur. شوف الراية تاعو. الراية تاعو bien sûr، حاجة ما شاء الله. خوتنا هذا le coffre maquillage ما نديرش برك تحطوا فيه صوالحكم، وزيد كي تغلقوا خوتي كيما راكم تشوفوا الباب تاع le coffre تقدروا تشوفوا روحكم بالطول، ما شاء الله، الله يبارك. خوتنا كنتم على chambre modèle Robista 2 اللي زاد فيها le coffre maquillage واثاث ثقه. خوتنا اللي عطات لكم فيها un prix خاص بالمتابعين. السعر تاع la chambre modèle Robista 2 خوتنا هو 13 مليون 800، 13 مليون 800، وللمتابعين الاوفياء تاعنا بسعر 12 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. هذه هي سما اثاث ثقه، زادت لكم le coffre maquillage وما زادت فيكم والو، انتوما فقط المتابعين الاوفياء. اما اي واحد ما يعرفش اثاث ثقة راح يديها ب 13 800، انتوما ب 12 800. خاوتنا ما ننساوش le pack promotion اللي فيه sommier coffré، ال matelas D 30، ال porte-manteau، ال pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. وعندكم le pack D 25 اللي فيه sommier coffré، matelas D 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. نشكركم خوتي على متابعة هذا الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في اقرب فرصة. السلام عليكم، مع السلامة.